السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا لهذا اليوم قصيدة للكاتب W.H. أودن، الكاتب ويستين هيو أودن. القصيدة بعنوان What is the sound. طبعا هذا مأخوذ العنوان من البيت الأول. تعرفون بعض القصائد بدون عنوان تترك، وبعض القصائد يأخذون البيت الأول ويضعونه عنوانا لهذه القصيدة. وأحيانا في الجامعة الأستاذ أو الدكتور يطلب من عندك، إذا كانت القصيدة بدون عنوان، يطلب من عندك أنت كطالب تستخرج وتضع عنوان مناسب لهذه القصيدة. طبعا هذه القصيدة موجودة في كتاب Poetry and Prose Appreciation for Overseas Students للكاتب لويس جورج ألكسندر. هذا الكتاب يدرس في المرحلة الأولى. وعلى بركة الله نبدأ في شرح هذه القصيدة. كالمعتاد لابد أن نعرف محتويات هذا البحث أول ما ناخذ البيوغرافي، خلفية وحياة الكاتب اللي هو كاتبنا ويستين هيو أودن. راح ناخذ بالتفاصيل، لكن احنا كمرحلة أولى ما ناخذ كل تفاصيل عن حياته، لكن فقط نعرف مثلا تاريخ اسمه الكامل وتاريخ ولادته ووفاته، الفترة اللي عاش بيها، لمن ينتمي، بريطاني، إنجليزي أو روسي، فرنسي إلى آخره. شعارنا اليوم هو بريطاني لكن بعدين يتجنس أمريكي. بالإضافة إلى كنت تعرفوا أنه هو العصر اللي عاش به، مثلا أي قرن العشرين 19th century، مثلا 18th century، 16th century، 17th century. وإلمن ينتمي مثلا metaphysical power، هل هو شاعر ميتافيزيقي أو مثلا ينتمي إلى الفرسان، أو فيكتوريان مثلا ينتمي للحقبة الفيكتورية. أعماله شنو، مؤلفاته كذا. هاي الأمور كطالب مرحلة أولى تعرف هاي الأمور، نظرة عامة عن حياة هذا المؤلف. ومن ثم نأخذ البوم، القصيدة حتى تفهمها. فالقصيدة يحتاج لك عدة جوانب حتى تكون مهيمن عليها. فأول ما تجي مثلا تعرف القصيدة إلها عنوان أو لا. فإذا كان بها عنوان تبدأ بشرح العنوان. أما إذا كان ما بها عنوان بإمكانك تأخذ البيت الأول وتخليه عنوان. أو أحيانا يقرأ الطالب كل القصيدة ويشوف شنو الموضوع الرئيسي في القصيدة والكلمة البارزة في القصيدة يستخرجها يخليها عنوان. تعرف نوع القصيدة يحتاج أيضا، مثلا عندك القصائد لها أنواع. مثلا عندك الديسكريبتيف الوصفية، ريفلكتيف تأملية، ناراتيف سردية، ليريك غنائية، سونيتا. مثل ما تعرفون السونيتا لها 3 أقسام: بيتروركان وشكسبيريان سونيت وميلتونيك سونيت. فكنت تميز هذه القصيدة شنو نوعها من خلال قراءتك للقصيدة مرة، مرتين، 3. راح تكون عندك فكرة عن هذه القصيدة شنو نوعها. بالإضافة كنت تعرف يعني مثلا هي متكونة من كم بيت، إذا كانت سوناتا كم ستانزا بيها، كم مقطع بيها. هاي كلها تحتاجها أنت في شرح هذه القصيدة. وأيضا بالقصيدة أنه تستخرج الفوكابولاريز، المفردات. مثلا عندك مفردات غريبة، أو مثلا الكاتب مستخدم an old English language، مثلا مستخدم لغة إنجليزية قديمة. أو بالإضافة مثلا متلاعب بالجرامر، بالنحو. مثلا تلقى بعض القصائد أنه النحو مالها غير يعني متوازن مثل ما النحو الموجود الإنجليزي، لا، مقدم ومؤخر بكيفه. قصيدتنا طبعا لهذا اليوم هي بها من هذا الشكل، يعني الكاتب ما التزم بقواعد النحو الإنجليزية. ثم ننتقل إلى الانترودكشن، المقدمة. عن هذه المقدمة تعطيك تعريف مثلا عن القصيدة والهدف من عندها والنتائج من عندها شنو. هذا ما يخص الانترودكشن. بعد ذلك ننتقل إلى السمري، المختصر والملخص المفيد. شنو فكرة القصيدة، شنو أحداثها، شنو مثلا اللي صار بها. وبعد ذلك ننتقل إلى الاناليسيز اللي يشمل الجنرال مينينج، المعنى العام، والديتيلد مينينج، المعنى التفصيلي، وذا poet's intention، وقصد ومراد ونية ورسالة الشاعر من هذه القصيدة. بعد ذلك نأخذ الكاركترز اللي هم الشخصيات، ومرة تكون شخصيات دايركت مباشرة، مرة تكون indirect غير مباشرة. أحيانا تكون لا symbolic رمزية، وأحيانا تكون لا abstract مجردة هذه الشخصيات. وأحيانا لا تكون مثلا
main character شخصيات أو شخصية رئيسية، أحيانا تكون لا minor character شخصية ثانوية في القصيدة. هذا ما يخص بالشخصيات. بعد ذلك ننتقل إلى الثيمز، الموضوعات. الموضوعات تارة مثلا يقصد بالموضوع هي الفكرة الرئيسية، المين ايدياز، the main ideas، الأفكار الرئيسية في القصيدة. مثلا هذه القصيدة يتكلم عن الوار، الحرب، مثلا بيها مثلا الفيث، إيمان، مثلا بيها مثلا miserable، بيها مثلا التعاسة، أو مثلا يعني لابد تلقى مثلا love إذا كانت رومانسية، مثلا soul إذا كانت ما ورائية metaphysical، وإلى آخره. بعد ذلك ننتقل إلى السيتنج. السيتنج هاي الكلمة إذا انطرحت عليك كطالب أدب راح مباشرة ذهنك ينتقل إلى الوقت time، والزمان place، وينتقل عندك الاتموسفير، الجو أو الانفايرمنت، الطبيعة. فتشوف وقتها شو وقت ومكانها وين. وعندنا أيضا ناخذ السمبلز، الرموز، تطلعها من القصيدة. يا ريت أنت كل طالب يسمح هذا الشرح إنه يخلي له سجل ويكتب هذه الملاحظات، لأن هذه الملاحظات يعني خلاصة ما جمعته من الانترنت، فأعطيك إياها على شكل درس حتى تكون عندك واضحة. فأنت بدورك تخليك سجل وتكتب البايوغرافي شنو قدامها من ملاحظات، الانترودكشن شنو قدامها ملاحظات، اناليسيس شنو. فأنت كطالب مثلا يطلب الأستاذ من عندك مثلا what is the general meaning from this poem، شنو المعنى العام من هذه القصيدة. فأنت تلملم، ما فقط تاخذ لي فقط من الجنرال المينينج بس الاناليسيس، لا، تعطيه مثلا تقول مثلا this poem which is written by مثلا W.H. Auden، هذه القصيدة كتبت ب W.H. Auden، انه بتحكي له مثلا who's W.H. Auden، يا هو هذا الكاتب، مثلا he she's او he is مثلا مثلا he is a poet belong to مثلا modern century، هو شاعر ورايتر مثلا playwright، أو مثلا short stories writer كاتب قصص قصيرة، وينتمي إلى العصر الحديث مثلا القرن العشرين، وإلى آخره. فالسمبلز تحتاجها يعني. من الرموز مثلا عندك كلمة بحر، المن terms، راح مثلا أكو شخص مثلا يفهمها إلى الغموض مثلا، مثلا يرمز إلى العلم وإلى آخره. مثلا اللون الأبيض white color أو red color، مثلا red color اللون الأحمر مثلا يرمز إلى الدماء أو الحرب أو إلى آخره. أما اللون الأبيض لا، يرمز مثلا لبيور، إلى الصفاء، إلى آخره. مثلا dark اللون الأسود يرمز إلى الدارك، إلى الظلام مثلا، وإلى آخره من الرمزيات. تطلع عبارات من القصيدة وتشوف يعني مو عبارة، لا، أكو عبارة بارزة تستحق أن تكون هي بها مثلا رمزية. Sorry. ثم ننتقل إلى الفيجرز اوف سبيتش، الصور الشعرية أو ما تسمى بالليتراري ديفايسز. فأحيانا الأستاذ أو الدكتور يطلب من عندك what is the figures of speech، ومرات يقول لك what is the literary devices. فأنت تصير عندك فكرة عامة. عندنا ثلاث، احنا وهذا الكتاب Poetry and Prose Appreciation for Overseas Students للكاتب لويس جورج ألكسندر، مطينا ثلاث شغلات فقط: الستركتشر ديفايسز يعني الفيجرز اوف سبيتش، مطينا الهيكليه الستركتشر، ومطينا السنس الحسيه، ومطينا الساوند الصوتيه. تقدر تسويها على شكل مخطط، مثلا تكتب فيجرز اوف سبيتش ستركتشر جواها سنس جواها ساوند. الستركتشر بها ثلاث اقسام، والسنس بها ثلاث اقسام، اما الساوند بها خمسه اقسام. الستركتشر تشمل الريبيتيشن، التكرار، وطبعا هاي القصيدة كلش بها هواي تكرار. طبعا من فوائد التكرار هو الحفظ، ومن فوائد التكرار أيضا هو للتأكيد على هذه القضية والمسألة. بالإضافة للتكرار عندنا الالستريشن، التوضيح أو التصوير أو الزخرفة في القصيدة، وعندنا الكونتراست، تناقض في القصيدة. مثلا يحكي لنا مثلا عن السلام والحرب، عن الهدوء والضوضاء، وإلى آخره. طبعا هذه القصيدة أيضا بها هدوء وبها ضوضاء، مثلا أمان والخوف مثلا، فيها هذه الرموز في هذه القصيدة. أنت من تقرأها تفهمها
تبدأ راح تطلع عندك هاي الأمور. بعد ذلك ناخذ السنس ديفايس. هاي structure، قلنا structure 3: repetition، illustration، contrast. السنس بها simile، metaphor، personification. السيميلي هو تشبيه، مثلا ليلى like flower أو daffodils، ليلى مثل زهرة النرجس. فاستخدم الشاعر هنا as أو like. فشو وقت ما تلقى مثلا as أو like في القصيدة اعرف انه الشاعر استخدم المقارنة والتشبيه simile. الميتافور، النقطة الثانية، مثلا الميتافور هي أيضا مقارنة وتشبيه لكن بدون استخدام as أو like. يقول لك مثلا ليلى مثلا a flower، ليلى زهرة، بس هي واقعا هل هي زهرة؟ وإنما الشاعر هنا يريد يعطيك أن تشبيه فقط. والقسم الثالث personification، التشخيص أو التجسيد، هو إعطاء صفات إنسانية لغير الإنسان. مثلا يقول لك the book is speaking، يعني هذا الكتاب يتكلم. صفة الكلام هو أكيد للإنسان وليس للجماد. فهنا الشاعر إذا لقيت هيك كلام عنده موجود أعرف أنه مثلا the weapons، هذا السلاح، speaking مثلا هذا السلاح يتكلم، إلى آخره من الأمور. فأعرف أنه الشاعر هنا استخدم personification، والpersonification ترجع إلى sense device. القسم الثالث والأخير هو sounds device، بالillustration التورية والجناس، والبالاسيننس السجع، والأنوماتوبيا المحاكاة، مثل صوت البلبل، صوت النحل، صوت الشجر، صوت الريح، صوت البحر. هاي كلها أصوات إذا لقيتها موجودة فاعلم أن الشاعر هنا استخدم أنوماتوبيا اللي هي المحاكاة. وأخير شيء عندنا الرايم والرhythm، يعني هو بخمسة أقسام: الساوندز ديفايس، alliteration، أنوماتوبيا، أسيننس، رايم ورhythm. رايم هي القافية، والقافية مثل ما تعرفون بالعربي نهاية البيت مثلا تضع، أما في الإنجليزي لا، عندك بداية أكو قافية، بداية السطر للبيت الشعري، ونهاية البيت الشعري أيضا قافية موجودة. فأكو يسمونها head rhyme، وأكو end rhyme. الhead rhyme هي بداية السطر، أما end rhyme القافية الأخيرة نهاية السطر. وعندنا الرhythm، الوزن أو الإيقاع بعض الأحيان. الرhythm لا، هم عندك head rhythm و end rhythm. الhead rhythm بداية السطر الأول، أما الend rhythm صارت هوس عليكم. المهم اثنينهن الرايم والرhythm بيهن head وبيهن end. هذا مختصر مفيد. بعد ذلك نعطي أسئلة مبسطة يستفاد من عندها الطالب، يمكن يقراها وممكن احتمال تجي له بالامتحان، أو هو يقدر يحاول بعد ما فهم القصيدة يبدي سؤال يبدي يحل بيه ويكتب ويطور نفسه في الكتابة. المستقبل يحتاج يكتب مثلا، يطلب من عنده كتابة أسي أو مثلا بيبر، يطالبون من عنده مقالة أو بيبر أو ريسيرش، يطلب من عنده بحث. باكر عقب إن شاء الله عندنا مثلا إكمال الدراسات العليا، الماستر والدكتوراه، فيحتاج له مثلا شنو؟ خلفية بالكتابة. فمثلا الماستر والبي اتش دي معتمدة اعتماد كلي على 3 شغلات. مثلا الشغلة الأولى مثلا الهيستوري، قضية التاريخ. القضية الثانية مثلا الثيوريز، النظريات. والقضية الثالثة اللي هي معتمدة على مثلا ريسيرش، احنا كعلوم إنساني كأدب إنجليزي. فالريسيرش شلون تكتبه؟ يعني لابد إنه عندك من أول مرحلة تبدي تحاول إنه تكتب مثلا essays، مقالات، ولو مثلا فد 5 أسطر. تحاول تكتب مثلا short stories، تشتري لك كتاب من أي مكتبة بقصص قصيرة، صفحة صفحتين. فأنت تقدر تحاول بالليل مثلا تجلس بوحدك، قلمك بيدك، ورقتك، راح تقوي خطك، تقوي ألفاظك. بإمكانك أيضا تكتبها بالعربي، بعد ذلك تحولها إلى الإنجليزي. بس ابدأ بالإنجليزي حتى بعدين مثلا تعرضها، مثلا تنزلها بالحاسبة، تنزل تطبيق جرامرلي، تشوف مثلا شو عندك أخطاء بالإملاء، تصحح من عنده. راح تستفاد مثلا نحويا أخطاء إملائية، يعني كتبتها على ورقة أول مرة، بعد ذلك أحولها على وورد، أطبعها بالحاسبة، وأستخدم مثلا برنامج جرامرلي يحسن لي مثلا الأخطاء الإملائية وإلى آخره. طولت عليكم،
لكن نبدأ بالشرح إن شاء الله. سوري. قبل لا نبدأ بالشرح، شوفون هاي الجنود لابسين أحمر وهذا البوت مالهم الأسود الطويل. فالقصيدة هنا راح يتكلم عن جنود لابسين أحمر ذات يعني لابسين هذا البوت الطويل. خليها مجرد فكرة ببالك. البايوغرافي، حياة هذا الشاعر. البايوغرافي هو الشاعر، لازم تعرف اسمه الكلي اللي هو اسمه W.H. أودن. زين، W هو W هو ويستن، وH هو هيو، وأودن موجودة أودن كما هي. مطلوب منك كمرحلة أولى يعني تعرف اسمه الكامل. مثلا ويستن هيو أودن شو وقت ولد؟ born in York، ولد في يورك إنجلند in 1907، ولد في 1907 في إنجلند بريطانيا، أوروبي يعني الأصل. وأيضا مثلا في studied at Oxford University، ودرس في جامعة أكسفورد، في جامعة أكسفورد بالضبط في إنجلترا. وأيضا من الشغلات المهمة مثلا هو يعد من أبرز شعراء الثلاثينيات. هذا 1930، هذا الرقم الأخير أشير لكم عليه أفضل. هذا الرقم الأخير مثلا 1930، هذا الأس يعني يقصد به هو إذا لقيت رقم بالأس مثلا يرجع إلى ثلاثينيات القرن العشرين. إذا لقيت مثلا 50 راح يصير مثلا خمسينيات القرن العشرين، نصف القرن العشرين، وإلى آخره من الأمور. بعد ذلك نقطة ثانية، انتقل هو من بريطانيا إلى الولايات المتحدة، moved to the United States in 1939 في 1939. بعدين هو أصبح became a US citizen in 1946. بعدين هو أصبح مواطن أمريكي في 1946. نقطة ثالثة يمكن نستفاد من عندها مثلا وفاته 1973، فولادته 1907 ووفاته 1973. الموضوعات اللي يحكي عنها هو الفيزيكال أو philosophical، الموضوعات الفلسفية، personal يعني شغلات شخصية هو اللي يهتم بها، هاي درامية وإلى آخره من الأمور. هذا باختصار يعني حياة الشاعر. تجي هذا القصيدة عندك. sorry. The poem. Oh what is that sound. هذا عنوان القصيدة مخلينه. طبعا هي تقريبا هي قطعة واحدة، يعني ما هنا مرتبة، يعني بالكتاب أو حتى بالمصادر تجي وحدة يعني، لكن ما مقسمة إلى مثل ما تتصور هي ستانزات أو كذا مقاطع. لا، أعطيناها كل وحدة لون حتى تميز، تصير عندك أكثر سهولة. فمثلا هذه العنوان طلعته هذا Oh what is that sound، أخذناه من هذا السطر الأول. أنت كطالب عندك وجهة نظر خاصة بك، تقرأ القصيدة كلها، تترجمها، تفهمها، وهسه راح أحكي لكم عنها، تستخرج عنوان خاص لهذه القصيدة. طبعا هنا الكاتب مثلا the ear آخر كلمة، drumming، dear، coming. ear dear بالنسبة للرايم سكيم، الرايم سكيم القافية والوزن. هنا ear راح يصير A، dear A، drumming B، coming B، A B A B. هاي بالنسبة للمقطع الأول. قبل لا نروح ننتقل إلى الشرح راح نحكي فد اختصار عن هذه القصيدة. القصيدة هي شنو؟ القصيدة هي عبارة عن درامية، حوار درامي بين شخصين. هالشخصين طبعا هو ما ذاكر هل هما رجلان مثلا أو رجلين، أو هل هما مثلا زوجين، شخص وزوجته، أو إلى آخره. يعني الشخصيات مذكورة لا، فقط توجد صوتين، هنالك يعني صوتان، صوت واحد يكلم الآخر، فقط ذاكر أصواتهم. أنت بعد كمحلل كطالب وعندك وجهة نظر، لابد أن تشوف مثلا تحددها مثلا زوج وزوجته جالسين بالبيت ويتحدثون، أو لا مثلا شخصين. القصيدة تبدأ في حوار شخصين، هذول الشخصين شو يسوون؟ قاعدين سواء في بيت، لم يذكر كلمة بيت في القصيدة،
أو بالأحرى أنه تقدر أنت تدخلها كمحلل في هذا المكان. فالشخصين جالسين ويترقبون ويتانون ويسمعون الطبول drumming down. valley في الوادي، يعني اكو جنود في الوادي، الجنود يدقون طبول واجوا يتمشون. فواحد من عندهم يبدأ يبدأ يسأل يا بها الجنود شنو عندهم، شنو موضوعهم، ليش يدقون طبول المنجاين. شخص آخر لا، يقول له لا، هو هذا مجرد جنود صحيح ويدقون طبول لكنهم عابرين. هذا تدريجيا بعد ما الصوت يبدأ يتقرب عليهم وشافوا الجنود شايلين مسلحين وتبدأ أشعة الشمس تعكس على الأسلحة ويشوفون هذا الوميض سبارك أو الشرارة، الوميض يعني بالأحرى اللايت هذا المعكوس عليهم. بدأ أيضا هذا الشخص المتحدث الأول يزداد القلق مالته، يزداد الخوف مالته، فيقول له ذولا جايين لأجل حرب مو جايين لا. الشخص الثاني يقول له لا، أنه هذا مجرد تدريب، يعني واحد يسأل والثاني يطمئن الشخص الآخر. بعد ذلك كل ما يتقربون الجنود يزداد التوتر. بعد ذلك ما يزداد التوتر أحد المتكلمين يترك مكانه وينهزم يهرب. في النهاية أكيد واحد راح يكون من عندهم خائن، فواحد من عندهم السائل أو المجيب، المهم الشخصية ما محددة هنا. فأنت كطالب تحلل وتفهم من هذا الجاي احكي منو برأيك مثلا، هل هو المتكلم الأول أو المتكلم الثاني؟ أنت وجهة نظرك، يعني بعض الوجهات نظر يقول لك لا المتكلم الأول لأنه هو اللي يحس بالخوف، البعض الثاني لا يقول لك المتكلم الثاني لما شافه صار صدق وتقربوا الجنود خلوا فر. فالمهم الموضوع صار بخيانة، لأن أحد الجالسين الشرد واحد معتهم يعني انهزم ما ظل بالمكان. القصيدة طبعا أهم مواضيعها تتكلم عن موضوعات الخوف والخيانة والسلطة والتحول من الأمان إلى الخطر. هذا باختصار شديد عن هذه القصيدة. نجي إن شاء الله نبدي نحلل القصيدة شيئا فشيئا. بعد ذلك نأخذ المقدمة الانترودكشن، مقدمة هذه القصيدة. القصيدة هي الكاتب ويستن هيو أودين، هي قصيدة درامية مشحونة بالتوتر، تصور شعور الخوف والترقب في لحظة تهديد عسكري من خلال حوار بين صوتين، قلنا صوتين ما مشخصهم. وأيضا أودين يعرض اقتراب الجنود والقلق الذي يسببه ذلك للمدنيين. يعني أنت ذول الشخصين تعتبرهم مدنيين لأن ما يعرفون شنو الموضوع، وهاي الجيش المن جاي ما عندهم فكرة عن الموضوع أصلا، فأنت تبدأ تحلل. وبعد ذلك يبدأ يكرر عليه الأسئلة، كل ما يقرب الجنود هذا أحد الصوتين يسأل هذا السؤال، والتكرار يزيد من عنصر التشويق بحيث يكون القارئ يصير عنده أيضا يحس بالتهديد المباشر والتوتر العاطفي. هذا شيء جيد ويحسب إلى الكاتب في هذه القصيدة. هذا باختصار شديد عن الانترودكشن. ناخذ السمري. قلنا لكم يعني ما بيفد شيء جديد. يعني القصيدة في اقتراب جنود في الوادي يخلق خوفا بين شخصين، وحوار يدور بين الشخصين، أحدهما يسأل والآخر يجيب ويطمئن الشخص الآخر. وأيضا هذه الأسئلة والتكرار وموضوعات هذه القصيدة هو الخوف والقلق والخطر، والتكرار أيضا وفي هذه القصيدة والإيقاع وصوت الطبول يزيد التوتر والتشويق. هذا باختصار شديد عن القصيدة. ثم ننتقل إلى الأناليسيز. نأخذ الجنرال مينينج، المعنى العام. المعنى العام للقصيدة، القصيدة تظهر أن الخوف والتوتر الناتج من اقتراب الجنود، وتسلط الضوء على هشاشة الناس العاديين. يعني الناس العادي ما يعرف يتصرف في حين واجه عسكر أو جيش أثناء الحرب. الحوار في القصيدة والتكرار يخلقان شعور بالتشويق والخطر القريب. هذا
بالجنرال مينينج. أما detailed meaning المعنى التفصيلي، طبعا كطالب يجيك سؤال على اكتب لي مثلا general meaning detailed meaning poet's intention، تحاول أنت تستلهم من كل ما ناخذه بالقصيدة وتحلل، مو شرط يعني تلتزم بهاي 3 أسطر أو 4 أسطر. الديتيلد مينينج المعنى التفصيلي، تظهر القصيدة الخوف والتوتر الناتج من اقتراب الجنود من خلال الحوار بين الشخصين، وتبرز أيضا هشاشة هؤلاء الشخصين المدنيين أو الأشخاص المدنيين وعجزهم، وتكرار الأسئلة وملاحظة الجنود وارتقابهم يزيد من التشويق في هذه القصيدة. نية الشاعر the poet's intention، قصد الشاعر في هذه القصيدة وهو إبراز التأثير العاطفي للتهديد العسكري على الناس المدنيين. ناخذ الكاركترز الشخصيات في هذه القصيدة. طبعا عندنا two voices صوتان، مثلا voice 1 voice 2. الصوت الأول مثلا صوت السائل هو مثلا يعبر عن الخوف والقلق، أما الصوت الثاني voice 2 مثلا صوت المطمئن لهذا الشخص الآخر، يحاول أن يهدئ الصوت الأول. وعندنا السولجرز أيضا من الشخصيات ويمثلون هو التهديد الثريت على الناس المدنيين. أما civilians المدنيين هم يمثلون الهشاشة في القصيدة، الهشاشة. themes موضوعات هذه القصيدة، راح نشوف شنو الموضوعات في هذه القصيدة. أولا هو fear anxiety، الخوف والقلق، وعندك مثلا war and violence، الحرب والعنف والهشاشة والعجز والتوتر والشوق، والحالة الإنسانية. وأيضا بإمكانك أنت كطالب تستخرج أكثر من هذه النقاط الخمسة، يعني تقرأ القصيدة تفهمها تترجمها تقدر تطلع مواضيع أكثر من هذه المواضيع. السيتنج هو يشمل البليس والتايم. قلنا البليس المكان هو في وادي، وممكن تكون لا مثلا فيلدز، مثلا يمكن حقل راح يكون إشارة إلى، بما أنه وادي راح تكون أكيد نباتات، ممكن يكون في حقل أو ريف. أما التايم الوقت ممكن يكون غير محدد، هذا وجهة نظر أولى. تقدر أنت تخلي هنا أنت كطالب وجهة نظر تقول لا الوقت معروف، مثلا الوقت مثلا حرب، ناس أذكر لك حرب مثلا، الوقت هو زمان الحرب، والجو مشحون مثلا بالجنود والجو قلق ومتوتر. بإمكانك أيضا تضيف وجهة نظر أخرى تستفادها من القصيدة، وتقول مثلا بما أنه الشخصين كانوا ينتظرون ويترقبون قدوم الجنود، أثناء قدوم الجنود أنه شفنا مثلا أسلحتهم تلمع انعكاس الشمس عليها، فهذا يظهر لنا أنهم ما جايين بالليل بالنايت، بل هم أتوا في مثلا دي خلال النهار. هاي أنت تضيفها من يمك. وعندنا أيضا symbols الرموز في هذه القصيدة. drumming sounds صوت الطبول. صوت الطبول مثلا يرمز إلى الخطر القادم، يعني باختصار هو مثلا يرمز إلى danger. أنت كطالب أيضا عندك وجهة نظر، هسه قبل صوت الطبول رمز لنا الخطر للدانجر. أنت شنو ببالك مثلا لما تسمع طبل، شنو ببالك مثلا يحضر مثلا عندك wedding الزواج مثلا حفلة زفاف، تقدر مثلا يقول صوت الطبول، لكن ما أعرف يعني بإمكانك أو لا. أو مثلا تحس مثلا قرقعان، أو بس هاي وجهة نظر يعني عربية شرقية، لكن أنت ورمزيتك شنو صوت الطبل بالنسبة لك. flashing light الضوء اللامع، هذا اللي انعكس من الأسلحة، شنو رمزه؟ يرمز الفلاش لايت مثلا يرمز إلى اليقظة، أو يرمز إلى العنف الفايلنس، أو الثريد التهديد. أنت بعد شنو وجهة نظرك تقدر تضيف على هذا الناس. soldiers الجنود يرمزون علما مثلا symbolize war، رمزهم إلى الحرب authority سلطة إلى آخره. أنت شوف شنو مثلا تعطيل السلام مثلا disruption of peace. civilian voices أصوات المدنيين شنو مثلا ترمز إلى شنو مثلا ترمز إلى الخوف
إلى العجز fear helplessness هاي العجز. locks on doors الأقفال والأبواب ترمز إلى محاولات الأمان والحماية ولكنها في النهاية غير مجدية. هذا ما يخص السمبلز. الفيجرز اوف سبيتش عندنا هنا تقريبا مستخرجين 4 figures of speech أو literary device. عندنا الريبيتيشن استخدم الشاعر هنا كثير من كل مقطع به تقريبا تكرار، كل مقطع به تكرار. هذا هنا فوق. illustration التوضيح موجود عندك هنا. التوضيح repetition of consonant sound تكرار الصوت الصحيح. كل ما توجد مثلا كل كلمة بها تكرار صوت صحيح راح تستخرجها وتقول استخدم الكاتب والشاعر illustration. contrast هو التناقض. التناقض مثلا بين calm voices الصوت الهادئ أو earnest soldier highlight the مثلا tension between the safety and threat. مرة تكون بين الهدوء وبين لا. الكونتراست التناقض في القصيدة الهدوء ولا وأصوات الجنود، أو مثلا بين safety الأمان والثreat والتهديد. وأنت بعد شنو تفهم من عندها تستخرج من عندها التناقض. personification التجسيد والتجسيم، وأيضا أحد figures of speech. question هذه أسئلة عامة عن القصيدة. مثلا who is the poet of the poem؟ من هو كاتب هذه؟ من هو شاعر هذه القصيدة؟ and what is its title؟ وشنو هي عنوانها؟ what is the main theme of the poem؟ الموضوع الرئيسي في القصيدة شنو؟ أيضا كلهن describe the setting of the poem. حكينا عن السيتنج في القصيدة اللي هو التايم والبليس والenvironment أو الاتموسفير. ما أريد نطول عليكم إلى هنا. thank you for watching. I'll see you soon إن شاء الله. goodbye.